احذروا المشاهير الذين يقولون الخلق والإبداع. ألمانيا بعدها مورغ أبراج، فرانكفورت حقول التفاح نزهة عقلية. مشاهير فتحوا الإذاعات والجامعات والأكاديميات وتلاميذ وتدريس وخلق وإبداع، خلق وإبداع، تعلموا الخلق والإبداع هنا والآن، نظريات الجذب. هذا أشعر العالمين بالنقص. الموضوع بسيط جدا، لا يوجد تأتي على شخص خلق وإبداع أو شخص إنسان عادي طفل عمره 6 سنوات، ماذا لا يعرف هذا خلق وإبداع، لا يعرف، إنسان جاهل لا يعرف خلق وإبداع. هذا كلام كبير جدا، كلام عظماء، كلام علماء. هذا هل يتكلم لبعض الناس الخاصة والبقية يشعرون بالنقص. إذا عندما يسمعهم شخص يتكلمون عن الخلق والإبداع، كن خلاقا، كن مبدعا، وتبارك الله أحسن الخالقين وأنت، نعم صحيح هذا الإنسان هو خليفة الله في الأرض، لكن الانتقال إلى الحالة الإبداعية الخلاقة تأتي بطريقة بسيطة جدا، بطريقة بسيطة جدا، بثانية. ولا تقل له خلق ولا تقل له إبداع، اجعله يفهم نفسه. لذلك احذروا المشاهير الذين يتكلمون لكم بهذه الطريقة، يضيعونكم خلف سراب، لن تعرفوا، ستبقى معه الدهر كله ولا تعرف كيف تكون خلاقا ومبدعا، لأنهم لم يعطوكم الدرس الأول، درس البذور والجذور. لذلك هم كأنما قتلوا الناس جميعا. لذلك حصريا الفقهاء المشاهير إذا لم يأتي إلى هذا الدرس الحصري، حصريا البذور والجذور كما شجرة جذورها في الأرض وفرعها في السماء باسقة. إذا درس إيماني، الاستعاذة، التوبة، الخشوع، النية سابق العمل، أعقلها وتوكل، الخشوع. إذا نعم، ومن كل صمت فكرة ومن كل نظرة عبرة. إذا هذه الدروس ب5900 مقطع، ارجع إلى يوتيوب اكتب دكتور جميل السعيد تجد حتى الآن حوالي 6000 مقطع. إذا 6000 مقطع هذا ملخصها بصفحة واحدة. اشتري صفحة واحدة 1 يورو للدكتور جميل السعيد على النت، قريبا ستكون موجودة على النت وسنعلن عنها. رابط تكبس طاق 1 يورو من كتاب 300,000 يورو، تفهم نفسك. لا أقول خلق سيأتي الخلق والإبداع عفويا، وستسكن نفسك السلام والمحبة والإبداع وتصبح من أعظم المبدعين. كما تطور الموهوبين والعظماء والفنانين، أنت الآن تريد شخص تقول له اذهب وكن عالما، هكذا يشعره بالنقص، سيهرب، سيبقى خلف سراب. خلق وإبداع كأنك تقول له هيا كن من الزعماء فورا، هذا لا يجوز. لذلك هم الآن جميع الناس يشعرون بالنقص عندهم وفي مدارسهم. لذلك يبدأ من ذرة، من جذور، من بذور، هو الذي يبني نفسه ويسكن نفسه ويفهم نفسه. يفهم نفسه كما قلنا بالصفحة الأولى فيها 30 شعار. الآن ملخص هذا أن يفهم الشخص بمقطع، تقول له يولد الشخص عنده مليار خلية، صفحة بيضاء، عقله الظاهر 2000 خلية، نسبة ذكاء 1.5%، عقله الباطن 4 مليون خلية، ساحة ذكية غير عاقلة. إذن هذه الساحة الذكية غير عاقلة مرتبطة مع الحواس ال5، العين، الأذن، الذوق، تحت السر. إذن هو غارق، يحتاج إلى سلوك علوي ويصبح بالحالة القمرية وتصبح من المبدعين. إذن ماذا يحتاج؟ لا أقول له ولا خلق ولا إبداع، إذن عضلات، سلوك عضلي فقط، سلوك عضلي دائم، ونشرح هذا. إذن ببهجة صوت يصبح بالحالة القمرية، لكن أن يفهم نفسه، أن يحذر حالة الغريق، أن يضع إشارة إكس على الحزام الأسفل، أن يضع إشارة إكس على، يكون عنده كلمة عيب وحرام لحاكي الأمور، أن يكون عنده تمحيص تفكير. إذن هي وصفة، لكن بدايتها لا تقول له خلق وإبداع، لا يفهمون. الآن يجهزون للناس، يتحدثون لهم عن أشهر للخلق والإبداع، أدخلوا الناس في الجدار، أدخلوهم في الحيط. هؤلاء المشاهير القلم كلهم الآن هم سبب اختلاف العالمين، هم سبب الصراعات وشرور النفس، لأنهم يأخذون الناس إلى اختلاف القلم، كل يكون له أسلوبه الخاص. تعالوا إلى كلمة سواء، دون هذا لا يوجد. يجب أن يدخل العالمين كلهم في شارع السلام في كلمة واحدة، كلمة سواء، هي الحالة النورانية العليا، وكيف تتصل بالنورانية العليا عن طريق وصولك الحالة القمرية. الحالة القمرية بثانية واحدة إذا فهمت نفسك أن عقلك الباطن متصل مع الدوامة السفلى عصبيا، تحتاج إلى حركة سلوكية. اطلب منه، ابقى، لا تنسى لا تنسى لا تنسى، لا تغفل، وما بدلوا تبديلا. أنت تبقى دائما على هذا السلوك، تبقى دائما تحصل. نحن الآن نقول له هرمون السعادة، تخلص من هرمون التوتر. إذن الآن متابعة سماع المقاطع يمتلئ العقل الباطن، تقول له خلق إبداع، يبقى 100 سنة. لذلك أنا أقول أيها المشاهير ارجعوا.